السلام عليكم بنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. تقولوا شنو هذا الشيء؟ الشباكيه. اختي الشباكيه، نتمنىك اختي تتابعيني وتكملي الفيديو حتى للتالي. وهاد الشباكيه راها ما كتقلاش، كتحشى في الفران. اختي يلا نشوفوا المكونات، وصدقوني كتجي غزاله غزاله غزاله. هانتوما تبارك الله كتجي هشيشه وكتجي فنه فنه، وكنتمنىك اختي يعني تكملي الفيديو. عندي هنايا نص كاس ديال الزبدة ونص كاس ديال الماء زهر، وعندي هنايا كاس ديال الماء، وعندي هنايا كاس ديال الحليب، وهنايا عندي ما بين الخرقوم وزعفران شارة، نص كاس ديال اللوز، وعندي هنايا نص كاس ديال النشا هانتوما، وعندي هنايا نص كاس ديال الجنجلانه البنات، حمرته وطحنته. حاولوا ما يعني طحنوه مزيان، ومازال انا نديرو في مولينيكس. نص معلقه ديال الخميره الحمراء وشوية ديال المليحه، واحد البيض يعني صفر بيضة، هذا غير الصفر، وجوج معلقات ديال الخل. وداك الطويصه البنات فيها كوزه وفيها المسكه. صافي كنجيبو مونينيكس وكنخويو التوابل كاملين كاملين. هانتوما كتخوي داك الماء، كتخوي داك الحليب، كتخوي داك الشيء كله اللي كنوريكم، كلشي يتخوى البنات. ضروري تطحن، ضروري تطحن، لان باش كتجي العجينة ما بين فيها حتى شي حاجة، باش داك الجنجلان داك اللوز وداك الشيء كلشي كيطحن كيتعاود، باش ما كيضيع لكمش العجينة ديالكم اللي تكونوا كتورقوا ما تضيعش. صافي كنخويو خوينا داك النشا. ها نتوما داك الجنجلان راني طاحنة، وغادي نولي نعاودو. هاد الشباكيه البنات كتجي غزاله غزاله، صدقوني كتجي في الفران. عرفتي ما لقيت فيها لا تماره لا حتى شي حاجة. ملي كنكونوا كنقليو قليو وحطوا هذا والزيوت الطايره والنيت، الله يحسن العوان، الله يحسن العوان. الزيت راه ما حتى واحد ما يقد المسكين كاع ما يعيش في هاد البلاد، وحق الله العظيم. يعني شكون اللي قد ياخذ 5 يترو راه ما تخرجكش 5 يترو غير على حساب القلا البنات، وراكم عارفين يعني الشباكيه شحال كتهز. هذه البنات كيلو ديال كيلو الطحين، نتوما اما تجيبوا كيلو اما تجيبوا هاد القابصه من كيلو. انا زولت كاع شاد داك نص كاس ديال الطحين، يعني راه كيلو دخل فيه وصافي. صافي كنبقى ندير غير بشوية حتى كنجمع العجينة كاملة. هذه ماشي خميره كاملة البنات، راه غير نص معلقه صغوروتي. الا بغيتو ديروا واحد الطريقة ديال الفورية ماشي مشكل، هي نتوما هذيك دغيا تخمرها لكم وتخسر لكم العجينة. اما الا كان معكم العوين في ساعة ديروها حتى هي الصراحة كتجي في الشباكيه زوينة. صافي انا ما بغيتش ندير في العجانه. ها نتوما البنات العجينة ديالي دلكتها مزيان صراحة فوق الرخامه. صافي كنبقى نقطع بالطريف وندير في شي بلاستيكه. شكون يقد البنات يشري الزيت؟ والله العظيم ما ديق حتى واحد المسكين، راه ما ديش يقد يشريها صراحة الله. الا انت تقدي اختي عليها وانا نقد عليها وواحد اخر يقد عليها، المسكين اش غادي يقول؟ حنا مساكن تحت الله كاملين، ماشي زعما، ولكن هذه حاجة بسيطة بسيطة، وحتى اللي ما عندوش زعما يديرها بلا قليب بلا حتى شي حاجة، يستهلك يعني يديرها في الفران ويرتاح. صافي ملي قطعتها ودرتها فواحد البلاستيكه، دابا غادي خصني ضروري بحال هكا كتخدموها. علاش كتخدموها؟ هي البنات اللي كتديروا ليها بحال هكا وتجمعوها عاود وديروها في البلاستيكه، هذه هي الخدمة باش كتجيكم يعني الشباكيه شاربه العسل، وكتجي مجعبه يعني مجعبه، يعني شاربه العسل وزوينه. وتابعي اختي، تابعي الله يحفظك. ها انت كتلويها وتجمعي وديري عاود في البلاستيكه بحال هكا. ضروري هاد المرحلة البنات، ضروري هاد المرحلة. ها نتوما حتى كنساليها كاملة. صافي نسرح العجينة هذه، راني ساليت كلشي وليت عاود سرحتها. ها نتوما البنات تحاولوا، لان غادي نديروها حنا في الفران، حنا راه ما نديروهاش في سميتو في الزيت، وخصها انا بعدا من سميتو من عشاق الشباكيه، من عشاق الشباكيه كتكون رقيقه وكتجي مقرمشه، ولكن هذه غادي ديريها اختي في الفران. حاولي الله يحفظك غلظي شوية، يعني ما ديري ليهاش واحد، ديري لها واحد السمك اللي رقيق، دخليها للفران غادي تقصاح ليك. حاولي تغلظيه واحد شوية. هاد النوع يعني هذه انا راه غادي ندير جوج شكيلين، غادي تتابعي باش تسربي دغيا. كديري بحال هاد الشكل السميطات، كتقطعي الشباكيه وديري وحده على وحده، تقريبا اما 4 اما 5، وتمشي كتقطعي. هذه الاولى اللي كتجيها اللي ما كتعرفش تشبك. ها نتوما راه انا نعرف نشبك، ولكن هذه راه كنوريك اختي الا ما كنتيش كتعرفي تشبكي، انا كنوريك الا ما كنتيش تعرفي تشبكي. بحال هكا كتلاقي هذوك اللي الوسط وتجمعيهم وديري لهم هكا. ها انت ساليتي، ها الشباكيه ديالك. نوريك وحده اخرى بالنسبة هادو كتجمعيهم، يعني كتقطعيهم بالموس فيسع، يعني فيسع كتسالي الشباكيه ديالك الا ما كان عندك عوين. بالنسبة لهادو راه اي واحد كيعرف يديرها. كتهزي وحده كتحطي وحده كتهزي وحده وكتلاقي هادو صافي وكتقلبي. هانتي ها الشباكيه ديالك اختي بحال هكا الشباكيه. ها نتوما راه كنعرف ليهم بجوج، غير انا وريت لكم السميطات وريت لكم هادي صافي. غادي نديروها في سميتو، نديروها نخليوها تيبس شوية، يعني تميكي عليها واحد نص ساعة وتخليها تيبس فوق ال potager. هانتوما تبارك الله الكمية اللي خرجت ليا. هانتوما هادي البنات راني درتها في لاطه. هانتوما هذا درتو في الفران والاخرين درتهم في لاطه وحده وجمعت كلشي. ضروري هاد المرحلة ديال الزبدة البنات، وياكم تدخلوها بدون زبدة، يعني مني ديروها في اللاطه ما تشديهاش اختي وتدخليها، يعني تدخليها هكاك في الفران. ضروري هاد المرحلة ديال الزبدة، هاد المرحلة ديال الزبدة هي اللي كتخليها تهشش، يعني كتهششها. اما الا ما درتي لها لا زبدة لا والو والله العظيم غادي تيبسها. قلي الفران وخليه. ها نتوما صدقوني البنات راكم غادي تجربوا ان شاء الله، واخا تشوفوا المنظر هكا غادي تميكوا عليها في العسل تقريبا شي ساعة، تحطوها في البانيو وتخليوها تميكوا عليها. ها نتوما العسل هذا انا درتو، هذا درتو قبل بنهار صافي، وكنلوح يعني الشباكيه ديالي كنلوحها تما كتشرب العسل مزيان البنات، محدا هي كتشرب وهي كترجع في واحد اللون صافي. كتميكي عليها في ديك الكاسرونه صافي. وها الحليوه ديالي صدقيني والله العلي العظيم الا جات فنه فنه، زعما الصراحة الله واحد لوغو خدات، واحد المذاق، واحد نكذبش عليكم، وواحد المنظر، وتقولي كاع ما تحادي الزيت. والله العظيم جربيها جربيها ان شاء الله، وغادي ديروها في هذا رمضان. وانا متاكدة شي اخوات تابعيني واي حاجة اي حاجة كنديرها وكيديروها وكيقولوا لي حسنا صدقات. هانتوما شوفوا تبارك الله كيفاش جات، صدقوني جا فيها واحد المذاق فن فن، وما تقولوا زعما. هانتوما شوفوا تقولوا بحال مقلية. هانتوما شوفوا الهشاشه اللي فيها، ها جات فنه فنه. هانتوما المنيضر تبارك الله، وهذا الشيء اللي كاين. نتمنى اختي تجربيها. اخنوش داير فينا فضيحة في الزيوتات وفي المسائل في المواد الغذائية، وانا كنجيب لك حاجة بسيطة ديريها في دويرتك، وعلاش لا ما تجربيهاش. تبقاو على خير ونتلاقاو بوصفه اخرى. مع السلامة.